البنات كي دايرين؟ ياك لاباس؟ ياك بخير؟ كنشكر الناس قدام كنشكر الناس جداد. واليوم غنبدا معكم برج القوس. نبداو بسم الله. برج القوس، عندك شي حاجه جديده تفرح بها، عندك سفر، عندك توتر خاصك تخفف منه. عندك شي ناس الناس دايرين بك كيتعداو الحدود ديالهم. خاصك سمحولي، خاصك تخفف من التوتر. خاصك الناس اللي ما عندهمش، الناس اللي دايرين بيك كيديروك عند كتوتر. خاصك تحيد الناس كلشي اللي كتوتر منهم، تحيدهم من جهتك. كاينين اشخاص جداد كيجذبوك، ما كيكونوش كيشبهولك. غادي تمشي عند هاد المبادرة هادي مع هاد الناس. غتكون عندك واحد الصديقة صداقة متينة، غادي تتحول لارتباط، غادي تسافر لشي لقاء، غادي تسافر للمقابلة ديالو، وغادي تعيش المغامرة. غادي يكون عندك حظ قوي بزاف، غادي يكون عندك اهتمامات قوية بزاف. غادي تهتم بشي شخص ولا بشي حد كنتشارك معاه، غادي تهتم بيه. تكون شي خطوبة عندكم، عندك شي حاجة مهمة في حياتك غادي ولا زواج، عندكم شي رومانسية كبيرة بزاف. غادي تكون عندك كتحلم بزاف، كتشارك في شي نقاش، شي حاجة فكرية كتعلق بشي حد، كتعلق بشي حد معاك. نتا كتبان في هاد الشأن، نتا كتبرز. عندك فرصة مالية، غادي تشد واحد القرار. عندك أحلام شي وحدين بينهم بعاد على التنفيذ. غادي توصل لشحال من حاجة نتا عايزها، غادي توقع على شي ورقة. عندك ارتباطات شخصية، عندك ارتباطات عندك شي قضية كتحلها، وهاد النتيجة كترضي الناس اللي دايرين بيك، كترضي الجميع. عندك شي حدث كبير، عندك شي أفكار جديدة. هاد الأفكار هادي كتخص بزاف ديال الناس. خاصك تكون أنك متقلقش بزاف. عندك شي منافسة مع شي شخص، داكشي علاش اللي سميتو كتوتر. خاصك تقبض وقتك في شحال من حاجة اللي بغيتي دير، تقبض في التفكير، تفكر بزاف. عندك حلول واضحة بزاف، غادي تبادر في شي خطة جديدة، غادي تقدم شي أفكار جديدة. عندك شي حاجة مهمة غادي توقع عندك، نتا غتستقر. عندك احتمالات بزاف أنك تسافر، عندك مفاجآت. عندك المفاجأة كتعلق بشي عمل ضروري، غترتبط بشي شخص، شي شخص جديد. عندك انخراط، كتهتم بشي دراسة، كتهتم بشي دورة تدريبية. عندك شي أمر فكري، نتا واحد الإنسان كتحقق أحلامك. عندك شي حاجة جديدة ولا شي حد كيدعمك وكيوقف معاك. خاصك ترتب أوضاعك، أي حاجة كتقلقك خاصك تبعد منها، والأشخاص السلبيين واللي مكيحبولك الخير خاصك تبعد منهم. خاصك أي شي حد مكيستاهل تبعد منو. كتهتم بشي أخبار صحية، بحال كتغير شي دار ولا شي حاجة في حياتك. غادي يكون عندك برنامج جديد في حياتك، بحال شي حاجة جديدة كتفكر فيها، كتوصل للنجاح.
تخص لبعض المشاريع. عندك تغير في المجاز في الراس ديالك، عندك شي أشخاص كيعاونوك، انت كتكون بزاف ديال الحماس عندك، كتنتصر على الناس اللي كينافسوك، وكتصرف بإيجابية وفعفوية. عندك خدمة جديدة، وعندك شي شؤون مالية، وعندك نجاح قوي بزاف، عندك شي حاجة بغيت تشريها، شي دار ولا شي حاجة تشريها. كتركز بزاف على الخدمة ديالك، نتا كتراجع حساباتك، خاصك متسرعش، عندك أخبار جديدة غتجيك. هاد الأخبار كتخص أوضاعك المالية، غادي يجيك شي مال، غادي يجيك شي مبلغ من المال مكنتيش متوقعو، وعندك شي حاجة جديدة غادي تفاجئك في حياتك، ولكن هاد الحاجة اللي غتفاجئك مفيدة لك بزاف، غادي تفيد مصلحتك المادية. غادي تشارك في شي مناسبات عائلية ولا مناسبات اجتماعية، غادي تكون عندك أفراح، غادي تكون عندك مناسبة، هاد الأفراح كتهم شي حد مقربين لك بزاف، شي حد من أفراد العائلة، عندك شي قضية عائلية انك تغير هاداك وجهة النظر ديالك، غادي غادي تواجه شحال من صعوبات من أشخاص ولا الشريك ولا الأولاد، نتايا باغي شي حد يدعمك، خاصك تبقى متحفز على أي حاجة بغيتي ديرها. بحال بغيتي تلقى شي تغيير مفاجئ، شي حاجة واقعة ولا شي شي حاجة غيوقع وغادي تفاجئ بيه، غادي تلاقى مع شي شخص مختلف بالنسبة لك بزاف، خاصك تبقى واعي للي كيحصل داير بيك. وبهادشي كنوى الطاقة، وكنشكر الناس قدام وكنشكر الناس جداد.